السلام عليكم ورحمة الله، صباح الخير خاوتي. اليوم كاينة Santa Fe هذه درنا لها vidange تاع ال boîte. Voilà الزيت هذا اللي نحيناه الاول، هذا درنا rinçage فرغناه بال produit كلش، درنا لها 4 لتر واحدة أخرى باش نديرو لها rinçage. هذا la couleur تاعو هاي وراهي. كاين فرق شوية ما بيناتهم، وهذا الزيت الجديد نظيف. L'essentiel خاوتي هادو les véhicules درنا لهم vidange بالزيت تاع Hyundai d'origine. هادو راه يجيهم ال vidange تاعهم في les conditions sévères 65,000، في les conditions normales حتى ل90,000. المهم ما تخليهاش حتى تعود تدق ولا هذيك باش دير لها vidange. هذا probablement jamais داروا لها vidange من قبل. 262,000 probablement، ماناش عارفين. Apparemment الزيت ماهوش نظيف، كنروحو نسيوها ونشوفو طرف l'Autobahn. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. هذه ال mini Autobahn، هذه نسيرفوها برك. L'essentiel بعد ما درنا لها ال vidange راهي ناجحة القضية، مولاها راه satisfait ان شاء الله. كان فيها مشكل تاع واحد vibration ما بين les vitesses، المهم problème تاع زيت apparemment، هاو تلقى الحمد لله، ربي يصلح له فيها. والسلام عليكم.